السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتي المغاربة ديال بصح، ماشي ديال بالعاني. خوتي المغاربة اللي كيبغيو المغرب ديالهم وعندهم غيرة على المغرب ديالهم وكيبغيو الملك ديالهم. بغيت نهضر معكم ان شاء الله على هاد القضية ديال 20 فبراير وهاد الاشخاص اللي كيحاولوا انهم يجمعوا المغاربة باش يخرجوا للزنقة. بغيت نسولكم، واش غتخرجوا ولا ما غتخرجوش؟ هادوك اللي غادي يقولوا لي غنخرجوا، واش عارفين علاش غتخرجوا بعدا ولا ما عارفينش، ولا غير سمعتوا ان الناس باغيين يخرجوا يديروا مظاهره ضد الفساد وانت مع داك الحماس اللي عندك غادي تخرج؟ خصكم تعرفوا المطالب ديالهم بعدا هي الاولى وتشوفوا راسكم واش موافقين معها ولا لا. واش بغيتوا المغرب يكون علماني؟ واش بغيتوا المغرب تكون فيه فصل الدين عن الدوله وكل واحد يدير اللي بغا ولا يبالي بالاسلام؟ واش بغيتو الملك ما تبقاش عنده صلاحية في المغرب؟ ايوا هاد الناس اللي بغاو يخرجوا راه هادشي اللي بغاو. راه هما تيقول لك بغينا نحاربوا الفساد والرشوة والمحسوبية والزابونية و ولكن ما تيقول لكش انه ما بغاش الملك، حيت ما يقدرش يقولها قدام الناس، حيت عارف ان الا قالها اون ديريكت قدام الناس بحال اللي كندير دابا صوت وصورة شي واحد ما يتفق معاهم. هما خصهم يجمعوا عدد اكبر باش يخرجوا للزنقه، ولكن ملي غادي تدخل تشوف الصفحات ديالهم على الفيسبوك غادي تعرف على انهم ما بغاوش الملك. اللي نعاود عاوتاني، اللي كيدخل الفيسبوك وكيدخل يشوف الصفحات ديالهم غادي يعرف على انهم ما بغاوش الملكيه في المغرب. علاش؟ تيقول لك حنايا بغينا البرلمان هو اللي غادي ياخذ جميع السلطات وانها الشعب يحكم نفسه بنفسه و وما كاع بدلوا الشعار اللي ما فراسوش على الصفحات الفيسبوك ديالهم. بدلوا الشعار، ما بقاش الله الوطن الملك، ولات الوطن الشعب السيادة، وكاين اللي كاتب الله الوطن الشعب الملك حيدوه. بغاو العلمانية كما قلت. شنو هي العلمانية؟ كلشي كيعرف العلمانية فصل الدين عن الدولة، اننا نكونوا بحال لوروب، نكونوا بحال لي زيتازوني ونديروا اللي بغينا في الزنقة. نخرج نهار رمضان، نخرج ناكل ندير اللي بغيت، نمشي نجلس في قهوة كيما يقارو، حتى شي واحد ما يقول لي شي حاجة. بغاو اننا الواحد يخرج مع صاحبته للزنقة كيدير معاه اللي بغا كيما كنشوفو في فرنسا في اوروب اون جينيرال. واش نتوما المغاربة بغيتو هادشي؟ واش بغيتي يا سيدي المحترم ويا سيدتي المحترمة تخرجوا للزنقة وتشوفوا الفسق والفجور في الزنقة؟ واش تبغيو هادشي نتوما في المغرب؟ كنظن على ان الانسان المغربي المسلم الذي يعتز بثقافته ويعتز بمغربيته ويعتز بتقاليده انه لن يقبل هذا، لن يقبل هذا. شي واحد ما غادي يقبل هادشي. أه الواحد غادي يقول لك ومنين جبتي هادشي؟ شكون اللي قال لك هادشي؟ راه هما بغاو. انا كنقول لكم اللي كيدخل الفيسبوك غادي يشوف الصفحات ديالهم، هذا هو الدليل. وكاين فيديوهات كثيره اللي تنشروا فيها الصور وتنشر فيها داك لو ميغ ديالهم اللي كاين في الفيسبوك والتعليقات الى غير ذلك، وتسجيلات صوت وصوره ديال الناس اللي منظمين هادشي، وتسجيلات على برامج مختلفة من ضمنها برنامج البالتولك إلى غير ذلك. أه بصراحة اللي كنعرفوه احنا كاملين هو أن المغرب فيه فساد، فيه بزاف ديال الحوايج خصها تبدل، فيه رشوة، فيه محسوبية، فيه زابونية. الأحزاب السياسية ما بقاتش عندها المصداقية ديالهم، كاين شفارة إلى غير ذلك. هادشي كامل كنعرفوه
كنا كاملين كنعرفوهم، هذا ماشي مشكل. ولكن واش المظاهرة ديال 20 فبراير المزعومة هي اللي غتبدل لنا هادشي؟ حنا ماشي هي مصر، وحنا ماشي هي تونس، فرق كبير. حنا على تعددية حزبية، اللي بغى يقول شي حاجة راه كيقولها. ديما عندنا الاحتجاجات امام البرلمان، ديما عندنا مظاهرات، عندنا اضرابات، عندنا هادشي كامل عندنا في المغرب. هادشي ما كاينش في تونس وما كاينش في مصر. اذا الوضعيه ديال المغرب ماشي بحال تونس وماشي بحال مصر. هذا الناس اللي عارفين اش واقع راه كيعرفوا هادشي. أه فين كنتو قبل من الثوره ديال تونس ومصر؟ فين كنتو مخبيين؟ حتى دابا عاد باش بغيتو ديروا بحالهم؟ غير التقليد الاعمى هما داروا حتى حنا خصنا نديروا. شحال من تيقول لكم على حنا ماشي رجال، حنا ماشي رجال نخرجوا الزنقه ونقولوا. فين كنتو شحال هادي؟ نتوما اللي بغيتو تخرجوا للزنقه، علاش ما درتوش حزب سياسي ودخلتوا انتخابات، حطيتوا برامج ديالكم وشنو هما الاصلاحات اللي غادي ديروا؟ علاش ما درتوش هادشي ودخلتوا للمعركه الانتخابيه وفرضتوا الوجود ديالكم بالنزاهه وبالشفافيه و ديالكم، وبتاخذوا الثقه ديال الشعب ويصوت عليكم؟ علاش ما درتوش هاد القضيه؟ ولا تعرفوا غير تشاركوا في جمعيات اللي بغات تخرج للزنقه تاكل في رمضان؟ هادشي نتوما اللي فالحين فيه، ياك؟ ولا بغينا المغرب يكون علماني، بغينا هذه تكون. لا، حنا مغاربه، حنا مسلمين، وغادي نبقاو ديما مسلمين ان شاء الله. والمغرب غادي يبقى دوله اسلاميه الى ان يرث الله الارض ومن عليها، بغيت ولا كرهت. صافي، هادشي اللي كاين. اخوتي المغاربه الاحرار اللي كيبغيو الوطن ديالهم، واش بغيتو، واش كتبغيو الملك ديالكم؟ كلشي غادي يقول لي علاش حنا كنبغيو الملك ديالنا؟ ماشي حيت خايفين خايفين منه ولا خايفين من شي حاجه غادي نقولوا لا كنبغيوه حنا، لا، كنبغيوه لاننا نفتخر به وعارفينه كيدير، كنشوفوا شنو كيدير. من نهار خدا الملك في المغرب هذه 10 سنوات، شفنا بزاف ديال التغييرات دارها صاحب جلاله الملك محمد السادس نصره الله. بدل بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الناس اللي كانوا واخدين مناصب حيدهم، بزاف ديال الحوايج تبدلوا، بزاف ديال الاستثمارات ولاو في المغرب، بزاف ديال فرص الشغل ولاو في المغرب. ما نكذبوش على ريوسنا، كاينه البطاله وكاين هذه، ولكن حنا نشوفوا غير المساله السلبيه، نشوفوا المساله الايجابيه، ونشوفوا هذا التغيير اللي غادي بشويه بشويه. راه الملك ما عندوش واحد اون باغيت ماجيك اللي غادي يضرب بها كلشي غادي تصوب. لا، خصنا نعاونوه حنايا. باش غادي نعاونوه؟ غادي نعاونوه باش نتغيروا حنايا الاولين. خصنا نتغيروا حنا، كل واحد فينا خصو يبدل الافكار ديالو ويبدل التصرفات ديالو. نعطيكم بعض الامثله البسيطه. هاد الناس باغيين يحاربوا الرشوه، ياك؟ حاربتي نفسك انت بعدا هو الاول. داكشي الخايب اللي فيك انت حيدتيه بعدا باش تهضر باسم الشعب، انت تحيدو هو الاول، وتكون انسان اللي تصرفاته مزيانه باش الناس ياخذوك كنموذج. واش نتايا ملحد، ياك؟ ارتديتي على الدين ديالك الاسلامي، الدين الاباء ديالك ارتديتي عليه، ياك؟ وجاي دابا تهضر باسم الشعب؟ هذاك دبر راسك واحد القضيه، هذاك شغلك، هذاك دير اللي بغيتي، تولي بودي، تولي ملحد، تولي ما عرفت شنو، هذاك دبر راسك فيه. ولكن ما تجيش وتهضر باسم الشعب. انت بغيتي الافكار ديالك اللي عندك اللي بغيت توصل ليها هي كتهضر باسم الشعب باش تنفذ الاغراض ديالك الشخصيه. شنو هما الاغراض الشخصيه ديالك؟ هو انك بغيت تكون عندك الحريه المطلقه. انت ما تعترفش بالدين الاسلامي، بغيتي تاكل في رمضان في الزنقه، بغيتي يكون عندك الحريه المطلقه ان يولي عندنا الزواج المثلي، زواج الشواذ الجنسيين في المغرب بحال في الاوروب. هادشي كامل بغيتيه نتايا، ولكن راه المغاربه ما بغاوش هادشي. اذا هضر على راسك، ما تهضرش على الشعب، هضر على راسك. فهمتي؟ شوف فيا وكنقول لك هضر على راسك، ما تهضرش باسم الشعب، حيت الشعب المغربي شعب مسلم، فهمتي؟ وغادي يبقى مسلم، واللي ما عجبوش الحال يمشي يخرج. صافي، هادشي اللي كاين.
بغيتي تقيس في لي 3 بيليي ديال الدولة ديالنا شنو هما؟ الله، الوطن، الملك. انت بغيتي تقيس هذه القضية، راه عمرك ما غتوصل ليها. وما كاين حتى شي مغربي حر اللي كيعرف التاريخ ديال البلاد ديالو غادي يمشي معك في هذه القضية. الا دخلتوا للصفحات ديالهم على الفيسبوك غادي تشوفوا على انهم بدلوا الشعار المغرب، ما بقاتش الله الوطن الملك، ولات الوطن الشعب السيادة. وكاين اللي كاتب الله الوطن الشعب. مشات الملك ما حيدوهما. علاش ما تقدرش دير اون فيديو اوديو فيزيوال ياك وتقول هادشي، وتكتب تقول حنايا ما بغيناش الله الوطن الملك؟ تقدر تقولها. اتحداك انك دير فيديو وتقول هذه القضيه، اتحداك قدام المغاربه. عرفتي علاش؟ لان الا درتي شي واحد ما يخرج معك نهار 20 فبراير، الا درتي شي واحد ما غادي يخرج معك، كون على يقين. اذا انت كتخبى في واحد الشعارات اللي المغاربه كاملين باغينها باش كتجمع عدد اكبر، وديك الساعه باش ملي تكون الكثره تقدر تقول دير داكشي اللي بغيتي انت من بعد. هذا كيتسمى الجبن. علاش ملي كنكونوا كنهضروا معكم في الفيسبوك في دي ميساج كتكتبوا عكس داكشي اللي كتكتبوا في البلاغات ديالكم؟ علاش ما تكونوش رجال ديال بصح وتخرجوا ليها قوت وتقولوها، حيت عارفين راسكم ان شي واحد ما غادي يمشي معاكم. اذا باش ما نطولش عليكم، اللي كيبغي البلاد ديالو وكيبغي الملك ديالو وكيفتخر به، خصو يبدل راسو هو الاول، انه ما يشدش الرشوه وما يعطيش الرشوه ويحترم القوانين، وراه حنا غنكونوا بخير وعلى خير. ويشارك عاوتاني في الانتخابات. راه كتقولوا بغينا نطيحوا الحكومه، ما بغيناهاش. شكون اللي دارها في الحكم؟ راه حنايا. راه حنا اللي ما مشيناش صوتنا، وهذوك اللي مشاو صوتوا في الانتخابات راه شدوا 100 درهم و200 درهم باش يمشيو يصوتوا. فهمتيني؟ نهار نكونوا كنشاركوا في انتخابات سيريوزمون وكان صوتوا على هذاك الشخص اللي كنديروا فيه الثقه، ما غاديش نعطيو الفرصه للشفاره باش يطلعوا يحكمونا. فهمتوني يا اخوان؟ اذا الواحد يبدل راسو هو الاول، يبدل راسو هو الاول، راه غادي يكون المغرب بخير وعلى خير. منين حنايا باقي ما تبدلناش كاشخاص، راه عمر شي حاجه ما غادي تكون. وراه بنادم اللي واعي وعارف شنو واقع، راه اظن انه غادي يلقى هذا الكلام عقلاني 100%. ولكن نقول لكم واحد القضيه، راه المغرب راه دوله مسلمه وغتبقى مسلمه. وعاش الملك محمد السادس، حيث كنفتخروا به قدام العالم ياك، وعارفينه كيدير كثر من جهده، وبزاف ديال الحوايج اللي تغيروا على يديه. اذا خصنا نمشيو في هاد الموجه ديال الاصلاحات ياك، وما نوقفوش في طريقه، وما نعطيوش الفرصه لاعداء الوطن يدخلوا لينا للمغرب يخربوه لينا. راه حتى شي واحد ما غادي يقبل هادشي وما غاديش نقبلوها. نتوما اللي بغيتو ديروا تحاربوا الفساد، سيروا ديروا حزب سياسي وتقدموا انتخابات وديروا داكشي اللي بغيتو. علاش ما ديروش هاد القضيه؟ ولا غير بتخرجوا تغوشوا في الزنقه وصافي؟ يوم 20 فبراير نهار الحد ان شاء الله، اللي كيبغي البلاد ديالو واللي كيبغي الملك ديالو غيفيق الصباح بكري ان شاء الله، غادي يصلي ليه مع راساتو الصبح وغادي يخرج، غادي يدير شويه ديال السبور، يجري، يدير لا مارش. فهمتيني؟ غادي يدخل للدار، غادي يضربها بشي تدويشه مزيانه ياك، غادي يصوب احسن براد ديال اتاي، غيضرب مع راساتو شي فطور هو هذاك ياك، غادي يخرج للزنقه، غيمشي يشرب قهوه، غيشري جورنال غادي يقراه، غادي يدخل، غادي يتغدى مع راساتو، غيضربها بواحد لاسيست ياك، وغادي بريباري داكشي اللي غادي كيتسنى نهار الاثنين، خدمه ولا قرايه الى غير ذلك. فهمتيني؟ وكل شيء غيكون بخير وعلى خير. وكنأكد على قضيه، الواحد خصو يتبدل هو. الا ما تبدلناش حنايا كاشخاص راه ما يمكنش هذا المغرب يتبدل. سمحوا لي طولت عليكم، وشكرا لكم، والله يحفظكم، والله يخليكم ديما توب توب، وتبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.